في لبنان استطاعت لجنة التحكيم إنها تلتقي بياسين صاحب الموهبة المميزة من سوريا. أهلا وسهلا، كيف حالك؟ الحمد لله. تعرفنا عليك. اسمي ياسين الرجب. أهلا وسهلا ياسين، كم عمرك حبيبي؟ عمري 12 سنة. من وين؟ أهلا وسهلا. من وين يا ياسين؟ من سوريا، من دير الزور. أهلا وسهلا بأهل سوريا. يلا نسمع ايش عندك؟ مثل شو؟ قرآن كريم طبعا تقليد كبار القراء. ما شاء الله. طيب خلينا نسمع كمان. مين كبار القراء؟ الشيخ عبد الباسط عبد الصمد رحمه الله. الشيخ المنشاوي. الشيخ مصطفى اسماعيل. الشيخ البهتيمي. اسمحوا لي اطلب منه عبد الباسط. تفضل تفضل طبعا. سمعني عبد الباسط. بسم الله الرحمن الرحيم. الله. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. الله ما شاء الله أكبر. عليك. صدق ما الله شاء الله العظيم. عليك. ما شاء الله عليك. أحسنت ما شاء الله. ننتقل للمنشاوي. يلا نسمع كمان نشاوي. تفضل يا ياسين. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. أحسنت ما شاء الله عليك. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. صدق الله العظيم. أحسنت. ياسين، أنت مبدع ما شاء الله عليك. يعني وسحرتنا بصوتك وبأدائك وما خليت لنا حكي بصراحة. ياسين، أنت إن شاء الله لك مستقبل. يعني أعتقد الموهبة اللي عندك حاليا كثير من الفنانين والمطربين والمغنيين والمنشدين ما وصلوا لها كثير. تمام. وأعتقد هذه الموهبة هي من ربنا، فسبحان الله اللي بيخلق أصوات بتخلي الإنسان فعلا يسبح ربنا عليها. أنت عندك مزمار يا ياسين، مزمار من مزامير آل داود، الله يبارك لك. هلا يعني ما شاء الله عليك. بدي اياك بس هيك تسأل الله انه يديم عليك هالنعمة، لانه هي نعمة لازم تشكر عليها الله كثير. وما تستخدم عز وجل على هاي الموهبة وهذه النعمة يكون بأنك تستخدمها فيما يرضي الله عز وجل. ماشي؟ بدك تبيض انت ان شاء الله انك تكون فعلا كنز وشرفتنا. بعد ما اللجنة اعطوك بر وبر وبر، ثلاثتنا نقول لك انت بر. تفضل حبيبي، تفضل. يا اهلا وسهلا. طول ما انت مؤمن بربك هيكون عند حسن ظنك، وقول يا رب انا عبدك يا الله، راضي بقضائك وعدلك يا الله، اعقلها بس وتوكل وخلي على الله